عند جماعة ابو هناد ممكن انهم يستعملوا ايديهم بالطبخ، وممكن يستعملوا رجليهم، واذا كان حظك حلو بيستعملوا حتى صراميهم. هاي الشغلة اللي قاعد عم ينظفها هي قطعة من القطع الماكينة اللي بتفرم الشغلات اللي هي على الارض، اللي راح يستعملوها بعد شوي يا معلم، وكلها يحطوها وينزلوها وتنحط معكم بالطبخ. اي نعم، هون سكروا الماكينة يا معلم اللي ما تنظفت من 1900 وخشبة، وهون الزلمة عم يدعس على الشغلات اللي راح يفرمهم وعم يحطهم بقلب الماكينة اللي مصدية مصدية يا معلم، وهون عم ينفرموا يا معلم، والنتيجة راح تكون مبهرة، لأنه راح يطلع لنا شغلات يا معلم يا هي معكرونة يا هي شعيرية. تجمع هاي الشغلات يا معلم وتقدم لكم لحتى تطبخوها وتاكلوها بالصحة والهنا. مين دعس عليها، مين سواها، مين مشي عليها، مين عملها بشحاطه، الله أعلم يا معلم. بس المهم انه اخر شيء بتطلع لكم يا شعيرية يا معكرونة فاخرة من.